صباح الخير. انا صورت لكم امبارح ان انا كنت بغسل الهدوم، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما نشرتش بصراحه امبارح غير الحاجات بتاعه المدرسه بس. حسيت ان الجو اتاخر كده، ما بحبش ابيت كل الغسيل على الحبل. بصوا بقى الصبح وانا بنشر، بصوا الجو. اللهم صل ونفعني يا رب العالمين. شايفين ولا مش شايفين؟ التليفون بقى عليه ميه رشة خفيفة كده اهي، مش باينة في الكاميرا. الشتا مش باين في الكاميرا، الشتا مش باين في الكاميرا. التليفون غرق ميه. بصوا اصبروا لما الهدوم بتاعتي تنشف وبشتي براحتك. اهو ندخل بقى كده ونقفل على نفسنا. الفراخ بتاعتي بس مش عارفه بقى الفراخ ده هنعمل فيها ايه في الشتا بصراحه. يا نهار ابيض، ايه ده؟ الغطا بتاعكم عامل كده ليه؟ الحمد لله انتم مدفين بس الاول. مالكم؟ عاملكم شانين سقعانين قوي. عرفت جبتلكوا قش دلوقتي هيبقى كله ميه في الارض. معلش الدنيا ساقعة عليكم خالص. الاكل اهو، هجيب لكم ميه. جينا بقى عند الحيوانات بتاعتنا كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حطيت لهم بقى اكل وميه، جبت لهم شويه قش، وما بيحبوا ياكلوا القش الناشف ده. ظبطت لهم ايه الدنيا كده، بياكلوا كل يوم. نحط لهم الميه الآن عشان يشربوا قبل ما ياكلوا. بيغيبوا طبعا قبل ما يشربوا. طول لا نستناهم لما ياكلوا عشان يبقوا عطشانين. نخاف نمشي من غير ما نشربهم، يفضلوا طول النهار عطشانين. مش عارفه نعمل معاهم ايه. اللهم انت الصح يا رب. الشمس النهارده بقى الصبح اختفت والدنيا فضلت تشتي. انا نشرت والله والدنيا بتشتي. 10 دقايق ولا ربع ساعة الشمس طلعت وبقت مزهزهة وجميلة. ان شاء الله يعني الغسيل اللي احنا غسلينه ينشف ولا ما ينشفش. من ما ينشف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا رب. هو ايه ده؟ الجو ساقع عليهم خالص. انا هحاول على قد ما اقدر كده ايه اجهز لكم المكان بتاعكم. ماشي. بص الناس ونجهز لهم المكان النهارده. البلكونه دي مبيجيش فيها شتا زي البلكونه التانية، لان هي محذوفه كده. بس ده لو ورقة مية يمين. المشكلة ان انا لو رحت دلوقتي مكان القش والعين ده ممكن يصحى في اي وقت. قولي ده انا عندي غلبة بتاعتها هتبوظ.
سبحانك يا رب. اللهم صل نافعا يا رب العالمين. اللهم صل نافعا يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. يا رب يا رب الغلة المغسولة دي. الجو ساقع عليهم خالص. انا هحاول على قد ما اقدر كده ايه نجهز لكم المكان بتاعكم ماشي. شوفوا مثلا ونجهز لهم المكان النهارده. البلكونه دي مبيجيش فيها شتا زي البلكونه التانية لان هي محذوفه كده. بس ده لو ورقة مية يمين. المشكلة ان انا لو رحت دلوقتي مكان وحش العين ده ممكن يصحى في اي وقت. قولي ده انا عندي غلة الغلة بتاعتي هتبوظ. سبحانك يا رب. اللهم صل نافعا يا رب العالمين. اللهم صل نافعا يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب. يا رب يا رب الغلة المغسولة دي. الدنيا بقى ايه مغيمة كده. بص على ايه على رأي بنتي انا مغنومتي. تعالى معايا روح ورا. تعالى معايا. الدنيا مغيمة خالص يا هتشتي ولا ايه؟
لسه هنعمل الاكل، فقلت لما نبص على الغنم ونروح نعمل اكل ساخن. ايه اللي خلينا نعمل اكل ونروح ناكله بارد؟ لمن يعني مشي مش هنقع. ناخدهم. رجليا كانت هتتزحلق حته ده سحليقه. ناخدلهم شويه قش شويه تبن. استنى خليك واقف لي اهو. ما انت شفت الشتا الصبح ماشي، شفت الشتا معايا الصبح والشتا معايا معناها ان انا ايه عدسه او محشي ماشي. وربع كده مش هيبقى ايه، مش هعمله كله. انا عايزه اعمل كميه اكلها النهارده وتخلص النهارده. شويه صغيرين ده هتكترين شويه اهو، يعني الربع كيلو هنقسمه على مرتين. تعالوا اوريكم هنعمله عدس ازاي. حطيت ميه بقى كده تغلي اهي. مسكت العدس بتاعي غسلته وحطيته في شويه ميه اهو لحد ما ايه نخلص الميه تغلي بس ونحط فيها الحاجات بتاعتها. الميه غلت معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، نسقط فيها العدس. نشطفه ونجيبه تاني ايه عشان ينزل. بعد ما غلى كده هنحط معانا الطماطم والبصل. دي البطاطس والكوسه. طبعا يا جماعه ايه انا ما بحبش العدس من غير جزر، بس مضطريه. يعني كنت عاوزه اجله والله العظيم لحد ما اشتري جزر مغسول، مضطريه ان انا اعمل كده لحد ايه ما المره الجايه ان شاء الله هيبقى فيه جزر. طب عامله حسابي بقى. حطيت بقى ملح وحطيت كمون. سيبوا بقى يستووا كده ايه بس حبايبي دول بالليل كده بعد المغرب اهو لازم نبص عليهم. انا بدي اخلصوا ميه وعاوزين قش، يعني الاتنين مع بعض وعاوزين اكل، يعني التلاتة مع بعض. حاضر عينيا حاضر اهو. طلباتكم كتر يا فرخات. عاوزين بقى ايه شوية بتاع ده علف. عامله لهم ايه قولوا معايا بقى. يا رب ايه الاخبار عاملين ايه؟ سقعانين كده ليه؟ امال البني ادمين تعمل ايه؟ انا حتى نضفت اياكم. طب والله جسمكم دافع. انت بس اللي انا مش عامله خيلان اهي، وبعدين نقوم نكمل له. بالمره بقى احط لهم على الميه على عسل اسود. الله يكبر بخاطرك يا فوزي. بتنضفت دقيق. الواد حمزه خلاني بعمل حاجه ولقيته بيلعب في شكاره الدقيق. وانا عندي مصر مش راضية تروح. ايه شتا وانا رايحة عند المصر. حاضر هنسحها. اللي عنده مشكله يجي يقول لي. فرشت لهم بالفرشه كده اهو. ده بعد ما استوى معايا بالشكل ده هو لسه سخن. بسم الله الرحمن الرحيم. ابعد يا حبيبي ابعد. بصوا
انا هسيبه في الخلاط ده 5 دقايق قبل ما يبرد، بكون انا غسلت الحله وحطيت الشعريه. يعني ايه، مش هضربه على طول كده اهو. الشفشق معايا لسه بيبرد، وانا ايه غسلت الحله كويس، نفس الحله اللي انا عملت فيها. هي عندي الحله ديت حجمها كويس ومناسب للاكل بتاعي، فانا ايه ببقى عاوزه اعمل فيها تاني، هي وحله تيفال كمان نفس الحجم ده كده. هي اخدت اللون الذهبي ده معايا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هنديها غلوه كده، شوفها بس حلوه ولا عادبه. في ناس بتحب تحط لها طش، وفي ناس تانية ما بتعملهاش طش. انا من الناس اللي ما بيعملهاش طش، بنحب ناكلوها كده. تحفه تحفه يا جماعه، بس بصراحه الجزر بيبقى عامل لها طعم تاني خالص. خد لها غلوه كده مع الشعريه، ولو لقيتوها خفيفه بتحمروا الشعريه تاني، لقيتوها مظبوطه يبقى خلاص كده. دي يا جماعه العدس بتاعنا اهو، بسم الله ما شاء الله عليه. عدس بالشعريه تقيل، عامل ازاي تقيل وجميل. طبعا يا جماعه زمانكم بتقولوا الست اللي بتصور دي مجنونه هي وعيانها، عشان بسم الله ما شاء الله مش مبطلين صوت. ربنا طبعا يهديهم يا رب، ويرزق كل واحد بالذريه الصالحه يا رب، كل مشتاق. كيكه البرونيز بتاعت مايوي، طبعا الوال قطعها من قبل ما نلمسها. كيكه البرونيز بتاعت المايوي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بصوا يا جماعه، متحطش عليها سكر خالص، وموفره جدا على فكره بالنسبه يعني الحاجات اللي بره. الكاكاو بتاعها موجود فيها، والسكر بتاعها موجود فيها. عاوزين بس نص كوبايه زيت من نفس العبوه دي كده، و3 معالق ميه، وبيضتين. اول حاجه كده ايه، بسم الله الرحمن الرحيم. حطينا البيض. هنفضل نضرب فيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هنضرب لحد ما البيض معايا كده ايه يديني لون ابيض كده، وبعدين هنحط عليه الزيت. هنفضل نقلب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الزيت نص كوبايه. طبعا احسن حاجه في كيكه مايوي في كل الكيكات بتاعتها وكل حاجتها ان هي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بتكون كاتبالك النص كوبايه مثلا ان هي 115 مللي مثلا، يعني كاتبه بالماء بالميزانه وبالكوبايه. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. طبعا بعد الزيت هنحط معايا ايه 3 معالق ميه بمثابه 20 مللي يعني. كل ده بيبقى مكتوب على العلبه، يعني هي حلاوتها ان هي كل حاجه مكتوبه على العلبه، وانت بتعمليها بالظبط المقادير بتطلع معاكي مظبوطه 100%. نضربها كويس خالص كده. نحط بقى 3 معالق ميه. المرحله بقى اللي جايه دي هتبقى واحده واحده، اللي هو ايه شويه خليط العبوه اهو، حبه بحبه. شويه بشويه كده هي بتبقى ماسكه معاك. عملتها قبل كده برضو بتبقى ماسكه شويه بشويه. كل بقى الخليط ده نضرب لمده 3 دقايق. انا معايا اهو حطيتها في الصينيه. طبعا ايه هنطفي الفرن من فوق وهنشغله من تحت على درجة حرارة متوسطة لمدة من 25 ل 30 دقيقة. زي ما انتم شايفين انا وريتكم الفرن عشان تبقوا عارفين هي بتتحط فين مكان بالظبط. ليس له طعام. قطعنا الكوسة بحالها اللي معانا
بصوا يا جماعة، هي انا مقطعاها مكعبات، هي دي يا جماعة بصوا مكعبات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، واللي على الوش دي كمان هنقطعها مقلبات. طبعا انا وريتها لكم، بصوا ممكن تقطعوها كده وممكن تقطعوها 4 كده. وريت لكم اول ما غسلتها بالكوسايه كده، تغسلها كوسايه كوسايه، وبعد كده تقطعها بالشكل ده، وبعدين تخلي دوت ده كده 4 يعني اهو كده. ماشي، هتبقى سهله معاكي خالص. وانتي بتطبخي بقى شوربه خضار، طبعا طول الشتاء شوربه خضار، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، عدس، الحاجات دي كلها ما تستغنيش عن الكوسه في الفريزر. انا عشان النهارده ما كانش فيه ماما جزر ولا كوسه، ما كنتش عارفه اعمل عدس. اول ما الراجل جه خدت منه بسرعه وعملت من غير جزر شوربه العدس. بس والله هي بالجزر بتبقى جميله ان شاء الله. برضو اول ما يجيب جزر ويكون سعره كويس هنجيب شويه. مسكنا الكوسه قطعناها بالشكل ده، ودي الطماطم، دي الطماطم الجامده والكوسه والفلفل من تحت المتقطع ده، هنعمل بيه ايه؟ هنعمل بيه تسبيكه. الفلفل السليم ده هنحطه في التلاجة نستخدم منه، والطماطم السليمه دي هنحطها، ممكن تصفر معانا شويه، ممكن نحطها بره التلاجة يوم ولا حاجه. واللهم صل وسلم على سيدنا. الطماطم المتقطعه ديت ممكن نخزنها زي ما هي كده، ممكن نقطعها نعمل بيها تسبيكه. والكوسه هنغسلها ونصفيها ونعبيها اكياس ونشيلها بقى. دي كيكه البولونيز يا جماعه بعد ما استوت الشكل اللي انتوا شايفينه ده. بسم الله ما شاء الله عليها، ريحتها قلب البيت طبعا، وموفرة جدا، وما شاء الله عليها جميلة جدا.